عشها كذا في علو أيها العلم، فإننا بك بعد الله نعتصم. جاءت تحييك هذا اليوم معلنة أفراحها بك، فانظر هذه الأمم. إن العيون قريرات بما شهدت، والقلب يفرح والآمال تبتسم. إن احتقرت فإن الشعب محتقر، أو احترمت فإن الشعب محترم. الشعب أنت، وأنت الشعب أجمعه، وأنت جلال الشعب والعظم. فإن تعش سالما عاشت سعادته، وإن تمت ماتت الآمال والهمم. هذا الهتاف الذي يعلو فتسمعه، جميعه لك، فاسلم أيها العلم.